بالنسبة للناس اللي عندهم ديك الطبلة ديال الميكا، عارفين الطبلة ديال الميكا اللي كتحط عليها البراد ولا شي حاجة معاه كتحرك رجليك ولا سميتو كيتقلبوا المواعن، هاد الدواء. هيا الاخوان راه ديال الطينه، ديال الطينه الاخوان، كترجع طبله ناضيه اللهم بارك. وكتسخن بالسخونيه. إيه، معاها كتحط عليها شي طاجين ولا هذا كتبقى تعواج حتى كتمشي. هذه لا، ملي كتحط عليها هذه كتقال لا وكتزكى بلاصتها وكتعطي ديكور زوين. والسخون وداك الشيء ما طاح والو. إيه، والله يسهل على الجميع.